كل واحد يمسك شويه كاننا بنسرح على اشاره. يعني بعيد عن ان انا عارف ان انا اخو القمر التوأم، بس يعني وانا في كيجي كلت كامل. انت عارف بقى ان البيت كان هيغرق بسبب سبونج بوب. حصلت حرب في المدرسه بسبب شويه خشب وطوب. العفريت كان هياكل رجلي بسبب اني ضحكت عليه. خدت 28 استدعاء ولي امر. السلام عليكم اخواتي وحبايب قلبي، رجعت لكم فيديو جديد. وفيديو النهارده يعني لما مؤاخذه بقى الشغل شغل. بس قبل ما نبدا متنساش تعمل سبسكرايب ولايك في القناه وتفعل زر الجرس، كله هيتفضح النهارده معلش بقى. وبعد ما نخلص الفيديو متنساش تقولي انت فعلا عملت الحاجات دي وانت صغير زيي ولا لا. ويا ريت ما اطلعش انا لوحدي يعني. اولا كده الشغل شغل، معلش احنا بنتكلم. كلنا اهلنا قالوا لنا زمان ما تبلعوش اللبان عشان غلط. تمام، غلط ليه بقى؟ محدش قال لنا. طب انت تعرف بقى ان انا وانا صغير في كيجي كده رحت جبت كيس مناديل وقطعت المنديل كده دورته كده حطيته في بقي وشربت ميه عارف العلاج لما تيجي تاخد علاج تحط البرشام وتشرب ولا ميه؟ ده نفس اللي حصل. كنت بجمع العيال حواليا كده واجيبهم واقعد بقى اكل المناديل كده وابلعها. اوف ايه الجمدان ده. طبعا اهم حاجه صحتي، كنت باكل المنديل واشرب وراه ميه. يعني اكيد يعني مش هضر بنفسي يعني عشان شويه كام واحد يسقف يعني، لا يا عم بكلمك بجد والله. وكان في حاجه تانية، كنت بجمع العيال حواليا اخد من كل واحد جنيه. وكان في الترابيزه دي كنت بجيب الجنيه واقعد اوقفه كده الجنيه، كل واحد يديني الجنيه بتاعه اوقفه له ما بيوقعش. كل واحد يسقف يا لهوي ازاي عملتها دي. يعني لحد دلوقتي انا شايف المناديل دي حاجه عاديه. يعني انت لو اكلتها عادي يعني ايه اللي فيها؟ لو انا اكلتها اي حد بحسها حاجه عاديه، بس هي بيبقى فيها مواد كده مش عارف A few moments later. اللي هي زي اللي بعد. يا لهوي وانا قاعد بقى افتكرت ايه من وانا 7 سنين. يعني شوف عيل قد كده تبقى نايم. طبعا اكيد يعني واحد 7 سنين ما كانش بيحب ينام لوحده ولا كان بيحب الضلمه. فلما كنت بنام مع حد والنور كله بيبقى مطفي لازم اللي نايم جنبي اقول له يبص لي. انا نايم كده اهو خلاص بصيت لي يا لهوي كده انت معاك درع حامي للعفاريت. العفريت لو جه مش هيعمل لك حاجه، والعفريت هيقول لك بقى ايه مش هعمل لك حاجه خلاص بقى انت في حد باصص لك. طب لو راجل طلع رجلك من تحت البطانيه. مدرسين كتير كنت بحسهم غريبين بصراحه ولحد دلوقتي شايفهم غريبين. وانا بشوف اي مدرس غريب يعني. انت ازاي مدرس لما تيجي تعاقب واحد؟ يعني لما كنت بتكلم جوه الحصه يقول لك ايه اقف بره. ده انا نفسي اقسم بالله نفسي اقف بره. كنت اطلع بره بقى اقعد بقى لهوي احلى روقان. تبقى قاعد بره حاطط رجل على رجل، قاعد بره حاطط رجل على رجل، اي حد معدي تتكلم معاه تقعد. كنت انزل تحت العب كوره، اي حد بيلعب كوره حتى اشوفه والعب معاه. كان في بقى فصل بقى جنبنا اي حد عنده او حصه العاب كنت انزل معاهم العب. هو فاكر ان هو كده بيعاقب بس كده اقسم بالله انت كده كانك بتقول لي مكافاه، خد مكافاه. كنت بتكلم مخصوص عشان يطلعوني بره عشان انزل العب كوره. وانا قاعد تحت بلعب كوره وقاعد مبسوط وبشتري وقاعد بقى عايش حياتي وقاعد فوق فاكر ان هو كده معاقبني، وانا قاعد بره بقى زعلان. ده يا عم دخلني الحصه يا عم ايه ده، مش هفضل قاعد بره كتير يعني هو فاكرني هموت على الحصه بتاعته. يا جدع صلي على النبي. ولا بقى لما كنت تقول لمدرس او مدرسه زي الدبليو سي، خدت بالك دبليو سي لا تعليم عالي انت عيب عليك بقى. ما مش مصاريف دفعت مدرس وخلاص يعني لازم اقول دبليو سي، انا مش دافع فلوس وخلاص. بس كنت بقول له هنزل الحمام فهوب ما انزلش الحمام واروح على الكانتين اشتري هات يا باشا واحد شيبسي 2 مش عارف ايه وبس حطهم في كرشك واطلع. تبقى طالع كده للمدرس كده حامل في كيس شيبسي، يطلع يقول لك كده اقول له مفيش حاجه بس شويه انتفاخات. يعني انا مش فاهم بصراحه كان فين مخي وانا انزل اشتري حاجات واطلع كرش مترين قدام وافتكر ان انا كده هخش بقى وهقعد واطلع وعادي براحتي وما حدش يتكلم. فين المخ؟ واغبى حاجه انا عملتها في حياتي في المدرسه بصراحه كنت خد اقول نخش في الموضوع على طول. قاعد بصور لك في عز الحر قافل الباب وقافل المروحه وقدامي ليدات ازرق. الازرق باين شايف ازرق وليد ومش عارف ايه بسيح. عيب عليك بقى انزل اعمل لايك. على العموم كان في منطقه كده يعني الحوش كبير، منطقه كده مربعه بس جامده. لحد دلوقتي انا رحت هناك هعمل نفس اللي عملته مليون مره. المنطقه دي صغيره كده كلها تراب بس حواليها طوب من الجنب اللي تحسها مقفله مربع كانك بتبني حاجه هناك. كنت اروح هناك بقى بص اسمع من الاول. المنطقه دي خطر، اللي هيروح فيها هيزعل مني بتاعتي. كنت بنزل انا وكام واحد من صحابي في البريك
قلت لك بقى صارف ومكلف، عيب عليك اكيد بقى بريك. على العموم بقى كنا بننزل في الفسحه نروح المكان المربع الجميل ده ونقعد هناك. دي منطقتنا. ده كان زي منطقه، عارف المنطقه كان اسمها ايه؟ 93 ولا 60 63 53. مش فاكر، مش مهم. احنا كنا كام مثلا، كنا 5 أو 6 باين على ما اتذكر. كنا بنروح هناك 3 يقفوا هناك يحموا المنطقه، والباقي يجري بقى يشوف خشب، كراسي مرميه، طوب، يجمع بقى حاجات. يجمع مثلا كرسي يحطه هناك نقعد عليه، خشب نحط خشب كتير، طوب، حاجات كتيره كده كنا بنجمعها هناك. ما تقوليش بقى المدرسه ازاي كانت سايباكم مش عارف ايه، مدرسه تعبانه اصلا ما كانتش بتتكلم. كنا بنقعد هناك بقى نجمع حاجات كده هناك ونفضل قاعدين. يعني يعتبر دي كانت السيكريت اريا بتاعتنا. قلت لك صارف مكلف، انا ما قلتش شفت انت السيكريت اريا دي؟ اقل حاجه عندي. وهوب جت فتره شويه عيال عملوا نفس الحوار اللي احنا عملناه. اكيد انت عارف الاوضه اللي هي بتاعت الامن دي اللي بتبقى على باب البصات، الاوضه الصغيره المربعه دي. الاوضه دي طبعا عندنا زي ما بقول لك مدرسه نظيفه يعني وغاليه وكبيره، كانت جايبه بقى مليون امن يحمي المدرسه. طبعا الاوضه كانت فاضيه. المدرسه استحاله كانت هتجيب امن وانا موجود في المدرسه. بجد والنبي يا ابو نواف، انا موجود في المدرسه وتجيبوا امن؟ انتوا بتستعبطوا. على العموم يعني الاوضه دي ما كانش فيها حد، ما كانوش جايبين حد، كانت شبه مهجوره وكان فيها حاجات مرميه جوه. العيال دي جم قعدوا برضو عندها وجمعوا حاجات هناك واعتبروها زي سيكريت اريا والحته الحوار اللي انا عملته ده. وفي البريك كانوا بينزلوا يقعدوا هناك زينا. بس نسكت، استحاله انت تقلدني وعايز نسكت؟ بعيدا يعني ان انا اللي كنت التافه اللي بحب الحوارات دي، ان انا اقعد في حته بقى وتبقى دي المنطقه بتاعتي واجمع حاجات هناك وزي حرب ومش عارف ايه. ما علينا. صحابي كانوا جايين معايا في اي حاجه عامه. عملت اجتماع 1 2 3 اعلنت الحرب على العيال دي. خلص الكلام. هات يا ابني خشب، هات طوب، هات ايه، كل واحد يمسك خشبته على العيال دي وروح بقى دغدغ الاوضه عليهم. دش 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 دش. وبعدها هم عملوا نفس الحوار. بقت كل فسحه بقى، لو على الحر، بقت كل فسحه هم يجوا هم احنا نروح مش عارف ايه، دش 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 ولا طبق، خد ما تخرجش خد. بس يعني بقت كل فسحه احنا نروح ندغدغ نيجي مش عارف ايه. كانت كانها حرب عصابات. الحوار ده كان في ابتدائي. في السنه دي خدت 28 استدعاء ولي امر، اقسم بالله عددهم. كنت في 6 ابتدائي باين او 5 ابتدائي. هتقول لي عملت ايه؟ ما عملتش ايه والله ما اعرف، انا مش فاكر. هي بتيجي بالحظ. انت بتتدبس في حوار وما اعتقدش اصلا ان انا كنت بجيب لهم هنا اي استدعاء من ده. خدوا قطعوا وارمي وامشي. والله مش بقولك مدرسه بركه وسنه بركه وانسان بركه انت. مرزق من يومك ابو السلكان. وانا في ابتدائي برضو كنت في 6 ابتدائي فتحت اول براند ليا في المدرسه. بيزنس مان قديم، عيب عليك بقى، مش اي كلام وخلاص. انا هنا كان عندي شويه خواتم، حظاظات، سلاسل، حاجات كتيره من دي كنت مجمعها هنا، اللي هو اخد هديه من حد اخدها من حد، الحوارات دي واشتريه وكده. كنت مجمع هنا شويه قد اقسم بالله كان كيس عالي من كده. كنت بقى كل شويه انا رايح المدرسه مثلا، رايح بكره باخد شويه منهم معايا، اروح هناك انزل بقى في البريك، انزل انا واصحابي كل واحد يمسك شويه كاننا بنسرح على اشاره. والله كل واحد يمسك شويه يروح يلف على تاخد دي تشتري دي السلسله دي مثلا ب 15 جنيه. يقول لك لا غالي، طب خلاص خدها ب 10. اخر كلام ليك انت بقى ب 15. بقى حته بقى اللي ما يعرفوش بقى في البيزنس، مش بقول لك بيزنس مان قديم، هديك نصيحه لو انت فاتح براند او اي حاجه. انت مثلا الحاجه اللي انت بتبيعها ب 1000 تمام، انت هتقول الحاجه ب 999 نزل عليها خصم ليه مثلا 799. لازم ال 99 دي ما تسالنيش ازاي، ما بقول لك بيزنس مان بقى اسمع الكلام وتسكت. انت لازم حته 99 دي ما ينفعش تكتب مثلا 200، اللي هيشوف 200 هيستغلها رقم كبير، لكن 99 دي بتبدأ من رقم صغير. انت حتى لو كاتب ما علينا، فهمت يعني، وتقول له عشان كذا، وهي الحاجه اصلا تبقى في الاساس ب 400 جنيه، فانت كسبان. فما يلاش مثلا حاجه تبقى 500 انت تحط عليها 500 جنيه زياده، انت فيها تخسر مش تكسب. ما علينا يعني، ما اعرفش اللي دخلني في الحته دي، انا مالي بالحوارات دي، انا مش بدي نصايح، بس خلينا نكمل في اللي احنا بنعمله. عموما يعني بس البيزنس بيزنس زي ما قلنا، مفيش حاجه اسمها احراج، انت تاخد الحاجه تلف. وطبعا زي ما انا بقول لك كنت بستهدف العيال الصغيره اللي هي في ابتدائي الاصغر مني. يعني اكيد مثلا مش هروح لواحد في سنه واقول له تاخد السلسله دي ب 15 جنيه، هيقول لك ماشي يعني، انت شايف هيقول لك ماشي، لو انت شايف ماشي. فالعيال الصغيره بقى كانت بتشتري للاسف، ايه فعلا كتير اتضحك عليها وبتشتري فعلا. كنت اروح لواحد اقول له خد دي ب 10، يقول لي غاليه، خدها 5 جنيه وهات، اقسم بالله انا كان معايا كتير بعت نصهم او كله، يعتبر 3 ارباعهم.
والحاجه دي اصلا كان زي ما قلت لك كانت جايه هدايا. فانا بقى ايه، كسبان كسبان. انا لو بعت الحاجه بجنيه كنت كسبان. يعني انا حاسس ان انت قلت في الجزء بتاع المدرسه ده، خلينا نخش على اللي بعده. واللي بعده يعني ما انصحكش. لما كنت بتفرج على التلفزيون بقى وانا صغير ام بي سي 3 سبونج بوب بعد ما ترجع من المدرسه، التلاته كانوا بيشتغلوا مع بعض. ما يعني سبونج بوب على ام بي سي 3 اتفرج على سبونج بوب. يعني الاكبر ان انا كنت فاكر لو كسرت التلفزيون كنت هخش مع سبونج بوب واعوم وانزل تحت بقى ايه، اعرف سر السلطه برجر والحاجات دي. بس المشكله ان انا خفت اكسر التلفزيون، مش عشان اللي هو ما ينفعش اكسره وقال وكده، لا، خفت اكسره بسبب ان البيت كان هيغرق. ما سبونج بوب تحت البحر، فانت هتكسر التلفزيون ما هتطلع هتغرق الشقه كلها. ما كنتش بعرف اعوم ساعتها، فايه كنت هغرق البيت. فقلنا بلاش، خلينا ايه عايشين كده احسن عشان ما نغرقش البيت. لان وانا صغير كنت فاكر ان التلفزيون لو بصيت وراه كده، لو فكيت الحاجات من ورا وفكيت الظهر هشوف الناس اللي جوه التلفزيون، هقدر اخش معاهم. متسألنيش ازاي هي كانت بتمشي كده. يعني زي قناه ام بي سي 3 لما كانوا بيجيبوا برامج تعليميه، اللي هو واحده بتسال إيه مش عارف ايه يعني ايه يعني ايه. يعني لما كنت تجاوب غلط على اللي هما بيقولوه كنت بتحس ان هما يطلعوا من التلفزيون يرموه على دماغك. الله ينور يا فنان. ولا بقى لما كنت فاكر بقى ان التلفزيون بقى قنوات الاكل، كانوا هيدوا لنا الاكل ده احنا بس بعد ما يخلصوا. يا سلام، كان نفسي اكل طبق المحشي ده. عموما يعني انت ما فكرتش في اي حاجه من اللي انا قلتها في الاخر دي بتاعت سبونج بوب او التلفزيون او الاكل؟ حاجات كتير. انت مش مصري من الاخر. روح بقى اعمل دي ان ايه، ولا بدخل دي ان ايه في الموضوع، مش روح شوف هتعمل ايه. وطبعا الكبيره ان حوار ان القمر بيجري ورايا ده انا لسه فاكره لحد دلوقتي بيحصل فعلا. يعني مش عشان بقى كنت صغير فاكر ان القمر بيجري ورايا، لا، لحد دلوقتي لسه فاكره بيجري ورايا. انا مش قادر اصدق ان القمر واقف مكانه. بمشي حته صغيره الاقيه بيمشي حته صغيره، اقف يقف، اجري يجري. ازاي طيب؟ يعني بعيدا عن ان انا عارف ان انا اخو القمر التوأم، بس يعني مش كده. تعالى سلم عليا بالراحه. هو كان عايز يسلم عليا اكيد، بس بيجري ورايا عايز يلحقني. واللي عامل اشتراك دلوقتي يبقى قمر برضه، واللي مش عامل اشتراك معاك فرصه تبقى قمر لحد اخر الفيديو. الحق نفسك. ودايما كنت ببقى فاكر ان المدرسين مرزبونين في المدرسه. ما اعرفش يعني ايه مرزبونين، اللي هو واقفين بيبقوا 24 ساعه موجودين في نفس المكان. الالعاب بتعلمنا حاجات يعني. واقبح حاجه انا عملتها زمان وجربتها فعلا، يعني كنت بفكر فيها وجربتها، اللي هو تجيب فيشه شاحن تحط فيها فلاشه تحطها في الكهرباء تفجر البيب اللي فيه. وعملتها فعلا، بس الحمد لله ما حصلش حاجه. بس بكده نكون وصلنا الفيديو النهارده. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس واكتب لي بقى كومنت قول لي انت فعلا عملت حاجات زي دي زيي، ولا حد كان بيفكر في الحاجات دي، ولا انا لوحدي. وبس يعني لو عايزين جزء تاني من الفيديو ده يبقى عن المدرسه بس او حاجه معينه بس، قصص زي كده، اكتب لي تحت في الكومنتات. انت لو ما كتبتش هعمله برضه. بس يعني والفيديو اللي فات بصراحه جامد، انا اتفرجت عليه بنفسي. بقول لك الواد ده بيعمل فيديوهات جامده، اسمه مولتو. خش على قناته هتلاقي اخر الفيديو كان اسمه كذبة الفراشات في قصص الحب، هيعجبك. خش كده شوفه. طب شوفه وتعالى قول لي، انا قاعد مستنيك اهو. شفته؟ طب والله الفيديو منور بوجودي، يعني بصور لك في عز الحر، المروحه مطفيها، الليدات كلها في وشي، وجو حر بصراحه، وقافل الباب والاوضه قد كده. سهلها كده، اعمل لايك. عجبك؟ انا عارف انه هيعجبك، عشان كده نزلته عشانك انت. ايوه